خلاص يلا دقيتكم screenshot ات. فارس، فارس، كلكو. فارس استنى استنى استنى، ما خلصت تفتح ال package ات ترى. اخذت package ات untradeable rivals و package ات FUT Champs. لعبة رجال. هو شو بيلعب؟ Rocket League؟ بلعب بار. يا ليش صار؟ يخرب بيتك عمر، من وين جبت هال package ات؟ walkout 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 عمر. ايطاليا. احا احا احا. Oh my god! What the fuck? What the fuck? What the fuck? Icon برتقالي عمر. لا fuck، هذا ما بنباع. اسمع اسمع، مش طبيعي والله، حطه بتشتيت. مالك مالك يلعن عمر، كم سعره؟ 161 كذا. سعره 150,000. لا لا لا، اكثر اكثر، 300 هيك شيء. يلعن ايه عمر مالك مشمس عمر. فارس اسمع، فتحت سوني منفس وقلت خليني افتح جوائز بلكي يطلع لي اشي انه انبسط. اخذت جوائز rivals، اخذت package ات ال untradeable. سيفها على السوني عمر. ايه؟ سيفها على السوني، سيفها على السوني. يلا شو.